بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ فاز النادي الاهلي النهاردة على طلائع الجيش 2-1. احرز الاهداف آه احمد عبد القادر و ولاعب خط النص عمرو السولية. الماتش كان متميز في الشوط الثاني فقط. الشوط الاولاني احنا حرفيا ما جيناش الملعب يعني. الشوط الاولاني كان عندنا قصور في كل المراكز، تحس ان الفرقه فكه من بعضها. لغايه لما جه فينا الجون حاولنا نتماسك، نفرق شويه يعني، ما امكنش. نزلنا الشوط الثاني اللعيبه بدنيا واقفه على رجليها، يعني كل اللي نقدر نقوله ان اتشدوا شده كويسه في اوضه اللبس. يعني انا شايف ان المدرب بتاعنا بيعرف يتكلم مع اللعيبه. فكره ان اللعيبه تبقى نازله مستهتره وتنزل الشوط الثاني تأدي وتكسبك، ده اسمه استهتار من اللعيبه. الحمد لله على المكسب. الفوز ان شاء الله بيجيب فوز. الزمالك بيقع، بيراميدز بيقع، فان شاء الله الدوري هيبقى محسوم من الدور الاولاني. الدوري السنه دي هيبقى محسوم من الدور الاولاني. نتمنى دعم للفرقه. لعيبه محتاجين مهاجم قوي، محتاجين جناح ايسر قوي، محتاجين لعيبه على قدر ويعني قدر ومسؤوليه النادي الاهلي. فكره ان احنا بن يعني شايفين قدامنا ده الفرقه دول مش هيأدوا مع الفرقه اللي موجودين، دول مش هيأدوا، مش كل ده هيأدي مع الفرقه. فلازم أن يبقى فيه لعيبه تانية تفيد الفرقه، عشان انت داخل على معترك افريقي، معترك صعب يعني. نتمنى ان الاداره تبقى واصله لها الفكره دي بس. والحمد لله على المكسب. طلائع الجيش جاب الجون في الاخر بلمسه يد، لكن كانت ممكن تقدر تتعادل. دي كوره، لكن قدر الله ما شاء فعل. والحمد لله على الفوز. والفترة اللي جاية يكون في افضل واحسن للنادي الاهلي، احسن من كده.